مرحبا شباب، اليوم معكم حسن صفحة العاب الاندرويد. شباب، هذا الشرح هو كيف نرجع الصور او التطبيقات او يعني بعد اي شيء انت حاذفه، ملفات تقدر ترجعها، موسيقى. يعني هو هذا شلون نفس بالحاسبة، مش شايفين هذا اللي يصير؟ نفس الشي بالسلة اللي يظهر على سطح المكتب، نفس الشي هذا. طبعا انا هذا صار لي عندي اكثر من شهر هيجي، يعني والله انا شقد يعني ما يعني ماسح تطبيقات، ف هسه هنا أنا لقيتهن. يعني اليوم شوف هاي شقد انا ماسح، فاقدر ارجعهن، فيديوهات وموسيقى والصور. والمهم هذا هو اول شي ما راح يطلع لك هيجي، لا، راح يطلع لك يعني مثل يقول لك تريد ترجع الصور، تريد انت شنو، حدد على كل وطي okay. من راح تضغط على هذه راح يظل يتحمل ويطلع لك انت الصور الحاذفهن او تطبيقات. وهذا الشرح كان اليوم. اذا عجبكم like، واذا ما عجبكم dislike. رابط الفيديو اسفل مقطع الفيديو.